البنات بغيت ندير معكم اليوم واحد الوصفه جديده ديال الطاجين. تيكون فيها الخضر، البطاطا ومطيشه والقزبور الفلفله والشيفرون. المهم داكشي اللي عندكم البنات ديروه. هادشي هي الوصفه اللي غادي ندير معكم. يلا نبداو ان شاء الله. كتجي رائعه البنات. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الاحوال؟ كي دايرين مع الفيغيس؟ وكملوا فطروا الرقزو ديالكم قبل ولادكم. داكشي كيديروا كاع الناس جميع انحاء العالم. هذا هو راه غادي يسهل علينا باش نخافوا شويه على الفيروس ما يلصق من العدوان والاخر. فوالا البنات، نوضتوا بغيت ندير معكم واحد الفيديو. الفيديو ديال الطاجين بالخضر. بغيت ندير فيه غير الخضر، وندير فيه شرائح ديال الدجاج الفخيضه ديال الدجاج. تقدروا ديروه باللحم، ديروه باي حاجه كاين. المهم راه غادي نديرو بالدجاج. كما قلت لكم الدجاج ها هو راه رقدته من البارح. درت ليه العطريه ديالو، الثومه، القزبور، كتعرفوا كلشي. العطريه كيكون احسن واحسن. فوالا انا غادي ندير الدجاج. انا درت غير كذا الفخيضه ديال الدجاج. ديروا على حساب افراد العائله ديالكم. كما كنقول لكم انا ديما راه الا عندكم جوج ثلاثه اربعه، حتى الا درتو غير واحد راه زوينه. البنه هي اللي مهمه يا البنات. فوالا هنا راه درت الزيت العود. ديروا زيت العود ولا زيت المائده اللي عندكم. وغادي نزيد لها واحد شويه ديال القامه، ماشي بزاف. بعد ديجا درت لي قامه، ندير غير واحد شويه. القامه كتعرفوها، البزار، الملحه، الخرقوم، الجنجبير. ولا القامه كتعرفوها كامله. سميتو القزبور، البابريكا الحمراء اللي عنده. المهم كل واحد كيدير على حساب داكشي اللي كيدير ديما. زعما واحد الطريقه ديالو، في الطياب ديالو. ولا داكشي اللي نقول لكم انا. داكشي غادي ندير. فين كفات ليا قبله. غنرد هادو من طول البنات. سمحوا لي. ملحه حتى درتها واحد شويه باش نخلي كلشي هادشي البنات كنبغي. ولا البنات كما كتشوفوا كنظن غادي يبان لكم جيسبر. وانا غادي غسلت يديا من الصباح. ما كاين مشكل نعاود ليهم. انا دوريجين ديما الماء. فوالا غادي ندير هاد شرائح الدجاج البنات هانتوما كتشوفوا. هادشي غادي نديرو في الفوق ديال الطاجين. غادي نحكو عليه هاد البريصه ديال الثومه. راه الثومه ديجا درتها، ولكن كثروها يا البنات، كثروها بالايامات. راه هي زوينه، هي كتعقم وكتقتل الجراثيم. كتعرفوها كامله هي الثومه والحرور واش كيقولوا ليه هذوك الجيروفل، القرفه. القرفه هي زوينه، قرفه فيها منافع كثيره. الجنجبير حتى هو زوين. هو كاع زوين يكون خضر، يكون طريفات كيديروا في الماء والحامض وكيشربوا. ولكن ما تكثروش البنات، نص كاس ولا كاع ما كاناش صافي، حيت كيكون حار بزاف. حيت كنشوف في اليوتيوب بزاف كيديروا الناس بزاف الوصفات ما كنعرفين اللي زوينه ولا ما زويناش. واحد يرد البال البنات، ردوا البال باش تسمعوا داكشي بزاف. الثومه هي زوينه، الثومه خلاص زوينه هي في الماكله. والحرور حتى هما زوينين في الماكله. البنات انا راه وجدت كلشي كما قلت لكم. البصله واحد جوج بصلات كبار. كما قلت لكم نتوما ديروا على افراد العائله ديالكم وعلى حساب الطاجين الا كبير ولا صغير. انا غادي ندير غير هادشي اللي عندي، حيت غدا ان شاء الله غادي نمشي ندير لي كورت الجمعه وبغيت نخوي شويه.
ولا بغيت نمشي غادي نوض مع 7 باش يلاه ندوز 10 ولا 20 ما عرفت كيفاش. غادي ندير بنات الشيفرول، ندير الشيفرول حتى هو، وغادي ندير واحد 3 البطاطات ولا 4 كيفكم ديروا اللي بغيتو، وغادي ندير مطيشه حتى هي. المهم ديروا اللي عندكم. انا كنحل الفريجيدير كندير اللي كاين. فوالا غادي نحرك هذا. الريحه ديالو البنات كتشهي والله. سمحوا لي يا الحاملات. ندير شويه ديال الماء، ما تكثروش حيت نورمالمون الخضره فيها الماء، كتطلق هي بزاف ديال الماء. انا ندير غير شويه ديال الماء صافي باش ما يتحرق ليا الطاجين. فوالا داكشي غادي ندير. باش ديروا الماء سخون واحسن. كما قلت لكم ها نص ديال الكاس، نص شويه غير هنا، شويه ديال الماء السخون. فوالا باش نخليه غادي نخليها البنات يتقلى واحد شويه، وغادي نرجع معكم باش ندير كلشي. الخضره راه كلشي تقريبا طيبه، الشيفرول طيبتو، مطيشه راه كطيب في ساعه. فوالا غادي نرجع معكم ان شاء الله. البنات غادي نشوف الدجاج ديالي واش تحمر واش تقلى ولا لا. كما قلت لكم قبيله خليوه، المهم باش اللحم ولا الدجاج يتقلى واحد 5 حتى ل 10 دقائق. ابارامون زوين زعما هو تقلى. هو غادي نزيد ليه البصله كما قلت لكم. كلشي درت ليه في الاول زعما داكشي اللي قامه قزبور، درت ليه كلشي. كره باش نزيد ليه هاد المسائل. قدو صافي كتعرفوا. انا غادي ندير كلشي هاد المسائل البنات، ما غاديش نتسنى ابار البطاطا غادي نخليها حتى تطيب واحد شويه عاد غادي نزيد. فوالا غادي ندير هاد الشيفرول باش تدخل فيه هاد الريحه ديال الطاجين ما كاين ما احسن. الماكله ديال الطاجين كتكون حلوه البنات، كتكون بنينه ماشي بحال ديال الكوكوط. هادشي راه باين. سمحوا لي واخا دورت لكم وجهي، كنحاول باش زعما باش يبان هادشي. فوالا غادي نخليه حتى هو واحد شويه كما قلت لكم، واحد 10 حتى ل 15 دقيقه، وباش نزيد ليه البطاطا ونشوف الا كاين عندي شي حاجه بغيت نزيدها ليه ما نعرف. فوالا حتى يطيب واحد شويه عاد نزيد ليه شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. وفوالا داكشي راكم. البنات على فكره انا اخر وحده زعما نزيد ليه واحد شويه ديال الفلفله، كاينه عندي الفلفله تما باش ما تخسر غادي نزيدها حتى هي. فوالا باش يكون شويه متنوع كلشي زعما كلشي فيه هادشي. نزيد ليه الفلفله ها هي نتوما كتشوفوا. لا عجبتني الفلفله، كتكون زعما هي زوينه الوان، تكون الوان على هاد الشكل كتكون زوينه.
فوالا. وغادي ندير ليه البطاطا ولا البطاطيز، كيعجبني نقول لكم بطاطيز البنات. فوالا ديروا البطاطا حتى هي، البطاطا راه كتواتل مزيان مع الشيفرون. الكراطه الشيفرون البطاطيز مع الشيفرون كيتواتل بزاف، حتى هو زعما ديروه. المهم الطاجن راه زوين الا فيه غير الخضره بوحدو، راه احسن واحسن، كاع ما تكونش فيه اللحم. نتوما البنات دوكا غادي نزيد ليه هاد الشيء وشويه القزبر حتى هو غادي نجيبو. ندير لكم شي هاد المسائل، قزبر هذا ولا معدنوس وبغا يتلف كاع. مع اي حاجه كنديرها بوحدها، القزبر بوحدو، المعدنوس بوحدو. نتوما كتشوفوا راه كنطحن كلشي هادشي كنديرو هنا، راه كنعرف حتى نتوما كديروا هادشي لحالكم. تبارك الله عليكم المراه العربيه بصفه عامه، تبارك الله عليها. غادي ندير شويه القزبر، المعدنوس ولا اللي عندكم. كما قلت لكم نزيد شويه الملحه والابزار. والملحه والابزار داكشي على حساب، زعما على حساب الذوق ديالكم، على حساب اللي تياكل الملحه اللي ما تياكلش الملحه. نغسل يديا حيت البزار حار. البنات غادي ندير المطيشه حتى هي. الطاجين الا كان مزوق تيجي زوين البنات، كما كتشوفوا رائع. الريحه اللي كتطلع منه كتشهي والله. دونك هادشي اللي بقى ديال البارح، هاد القامه زعما اللي بقات ديال الدجاج غنقط فيها باش نوميها تكون حتى هي زوينه. صافي البنات هادشي اللي كاين. وغادي نزيد ليه شويه ديال زيت العود تتجي زوينه. اللي يزيدها الفوق ما باش يزيدها كيخليها، انا كنزيدها ليه ديما شويه هنا. ايوا خلاص البنات. والحرور اللي عندهم الحرور علاش لا، الا عندكم الحرور زيدوا الحرور، ما كتبغيوش يا بنتي. الحقيقه انا ما كنبغيوش عندي ودنيه كطلع ليا ديما الودنيه ولا. وغادي نخليه نقص ليه واحد شويه ويطيب على العافيه مهيله يا البنات. ومره نطلو ونغسل
الماء ولا شي حاجه ونطلقها من بعد. غنغسل عاود يديا. ونطلقها من بعد البنات باش نوري لكم داكشي درت. درك غادي ندير معكم واحد شويه ديال الخبز. الخبز كتعرفوا كامل نتوما، الدقيق والملحه ودرت شويه ديال الزيت باش يرطب شويه. فوالا وغادي فوالا غندير ليه درك درت ليه الملحه وشويه الزيت باش كيبان لكم ولا لا. صافي الخميره البنات. فوالا غادي نعجنو. كتعرفوا كلشي كيف كيتعجن الخبز البنات، شي تيبان لكم ولا لا. هانتوما غادي نعجنو وغادي نرجع معكم باش نقول لكم. ما كاينش كاع بغيت نبينو، ولكن ما جوج خبيزات صغار. كتعرفوا الطاجين ما تيكونش زوين مع لي باغيت، تيكون احسن مع ديال الخبز الدار. فوالا درت الخبز ها هو عجنتو وقرصتو. قلت لكم غير غادي ندير واحد جوج كريفات صغار. فوالا غادي دوكا غادي نغطيه وغادي نخليه حتى باش يساعدني باش نطلقو مزيان، وغادي نغطيه وغادي نقرصو ونرجع لكم. دروك البنات غندير ليه الزيتون. الا عندكم الزيتون ديروا، الا عندكم المصير ديروا، ندير داكشي اللي عندكم. انا عندي الزيتون الاحمر، كيعجبني الزيتون الاحمر، غندير الزيتون الاحمر. بسم الله. نتوما كتشوفوا البنات، هانتوما كنظن انه هو واضح. وغندير هاد الزيتون الاحمر كيعجبني بزاف باش كيبان لكم. فوالا كاين واحد المعلقه هنا البنات باش الماء ما يطيحش. هادشي كنوري المبتدئات، المعلقه ديما تكون هنا باش الهواء كيخرج ومن طون باش الا فيه الماء ما يتكبش. فوالا غدوروا الزيتون بحال هذا. الزيتون الاحمر تيجي زوين من الطاجين. كوكو صافي البنات، هانتوما كتشوفوا قربوا لكم واش كيبان لكم ولا لا. محال واش كيبان لكم البنات. اعتذر. فوالا بنات، وصلت للنهايه ديال الطاجين ديالي. الطاجين راه طاب، هانتوما كتشوفوا. غنوري لكم. بسم الله. هانتوما كتشوفوا ما نقدرش نهزو. طاب جموع طابا. الخبز بدلت رايي ديالي مع بنتي فيها الجوع، بغاش تسنى باش يخمر. قلت لها غادي نديرو غير في المقله. هانتوما درتو غير في المقله، جا زوين حتى هو، جا زوين. هو ساشون شويه ديال الفران. فوالا هانتوما حقكم في الجنايه البنات. فوالا راه دركا كتقول لك جيفان. فوالا درتو ليها في المقله فيت في. فوالا البنات، ولا عجبكم بحال هذا الفيديو ما تنساوش البارطاج واللايك. وكنقول لكم رافقتكم السلامه. شكرا. الله في راسكم بزاف ديالكم. وانتم كتشوفوا البنات، الى عجبكم ما تنساوش ديروا البارطاج. وكنقول لكم شكرا خارج المغرب وداخل المغرب، وشكرا.